ذاك اخو الشرموطة اخو التنيج حمود السراغبي واخوها 16 قحبة ادل بشفرة. والله لرب خواتكم لخليها سلام حسرة يا اخوات المنيوكة. تندى كل ابل عقيد السراغبي، والله لفشخ كساس خواتكم يا اخو القحبة يا حمود السراغبي يا ادل بشفرة. تعال من هنا نيجي خوات امهاتكم يا هو القحبة. يلا تعال اسمع، تعال يلا يلا. ابن بلاوي قائد منصة الاف 93 على المايك يا بعد عمري، وهي طلع لعين ولد امي العقيد السراغبي شحط اخت حمود السراغبي واختها الاخو القحبة ادل بشفرة. طبعا لساني والله مثل الشرار، حتى من يفوت بكس اختك يا اخي القحبة يا حمود السراغبي سايب قصة نار. ابن الحيوانة. يلا حمود السراغبي اليوم لا نيج اختك يا ابن القحبة لا انطيها باكت الورد، ها والله لا اقوس بكس اختك بالفرد. ايوه ابن الحيوان، واختك راح البسها بالجنازير زبي زرد. زرد ابن القحبة حمود السراغبي. اني شفتك ابن القحبة خلى اسخ كس اختك بزب هذا اللي قالوا له محمود. ها محمود لا خلي اختك من تذوق زب من زبي مباشرة على التابوت، وما اسمع لك غير السكوت. ابن الحيوانة لا والله طربك ايه فوق كساس خواتي. حمود السراغبي اني شختك بعش العنكبوت، اني شختك يا حمود السراغبي واخلي الزب بكس اختك يا ابن القحبة يهود تهود. ايوه يهود، والزب بكس اختك راح ينبسط، وايه بكس اختك راح ينعط. وانا بلاجم اختك راح العطها اللعط يا ابن القحبة حمود السراغبي. والله لفجر ذان اختك يا اخو المنيوكة بزب للعقد السراغبي. تعال ابن القحبة حمود السراغبي، تعال حمود السراغبي والله للحش بكس اختك بسمار البولاد، والله لا اصلخ كس اختك بزب خالد، وزب لكس امك راح يهري لها الجلد. ابن الحيوانة راح انيك اختك بنص الهند، ولك ابن القحبة والله لا اركب طيز اختك يا حمود السراغبي، والله لا اركبها ركب واعطبها عطب، وزبي بكس اختك راح اشبب تشبب. يلا ابن الحيوان اسمع حمود السراغبي اليوم لا اصلخ كس اختك بزب حاتم، ولك ابن القحبة عليهم زبي على كس اختك ليناتم يناتم. انيت اختك وعط بكس حاتم، اصلخ كس اختك ابن القحبة بالكبريتة، ها بالكبريتة. انيت اختك يا ابن القحبة يا ابن السراغبية، واختك من ضربات تحت اير يا ابن القحبة السرني شخيطة. ايوه شخيطة، اصلخ كس اختك يا ولد القرباطية، وزبي بكس اختك هاي الهاية، ولك اخو المنيوكة اخو التنيج. والله يا اخت اختك لانيتش يا حمود السراغبي. تعال ابن القحبة تعال، والله لا تحش بكس اختك يا اخو الشرموطة السدة، وزبي بكس اختك لا يفيدها، وزب العقيد السراغبي بكس اختك يا حمود السراغبي لا يعيطها، لا يعيطها عطي يا ابن القحبة. ولك ابن القحبة حمود السراغبي، ولك توي توي وزبي راح انيتش اختك يا ابن القحبة يا حمود السراغبي بزب البدوي، ولك راح اخلي اير بكس اختك بري بري. اخ الشرموطة تعال لاصلخ كس اختك بالكلاش حمود السراغبي كس اختك يا ابن القحبة من النيش خرا يطرش. ولك تعال ابن القحبة، وانا من كثر ما نيتش بخواتك من صرت احشش. ايوه حشش، والزب بكساس بنات نسائك ادحوش. يلا حمود السراغبي من مالتهم من عير اليوم لا نيتش اختك يا اخي القحبة لا احط لك اختك اللي قرون، ها اللي قرون. والله حابة نيتش بنات امك وسايب كسن زون زون. الان ابوك اليوم لا نيتش بحط كساستين المعجون، لا خلي زبي بكساستين يفرشخ، وانت يا ابن قحبة انت كلك واحد اخو قحبة تتفرج. ابن مباراه تم العير. هذا لا نيتش اختك يا حمود السراغبي، انت كل بلعق مو تعال تعال حمود السراغبي اخو المنيوكة انيتش اختك على الطريق، والزب بكس اختك راح يسبب لها ايش كلها بيق بيق. انيتش اختك يا ابن القحبة عندها الصبح على الريق. ولك ابن القحبة، لك تعال يا اخو المنيوكة، تعال والله اصلخ بزة لاختك يا اخو المنيوكة. تعال ابن القحبة، تعال اخو المنيوكة بالبشفرة، تعال والله لانيك لك نساء عائلتك يا اخو المنيوكة. اسمع دل بشفرة ابن القحبة، اليوم انيك اختك لاخذها عن نقرة، ها عن نقرة، اصلك كس اختك وافقد لها بصرة. اي دل بشفرة، كس اختك يا ابن القحبة اليوم لقعدها على الجمرة، وكس اختك اليوم راح ارفع الراية بنص زبي واحط لها بكس تم الحدرة، تم الهدرة. دار الدم اختك قدامك، وانا راح انيك اختك ويا عمامك، وراح اصلخ كس اختك بغلامك. ولاك ابن القحبة، ولاك راح انيك اختك يا ابن بشفرة وحياتك، وزب بكساس خياتك، وراح اصلخ كساس خواتك وقدامك، وانت عم تشاهد، وما حدا يقدر يفك خواتك من تحت زب غير رائد، والزب بكس اختك عزاد. ابن باري وتم الآية. اخو القحبة ابن بشفرة، راح اصلخ كس اختك يا اخي القحبة. هاي اختك اللي اسمها دارين، والله اليوم اختك لا تمص باب مثل ما تمص الكارين، والله يعلم اني مين، اني كابوس اختك يا ابن بشفرة المعروف الملقب بدل بالهوية، يلي ما طبق كل خواتك القحبة ابن بشفرة من الشخصية. يا اخي القحبة تعال تعال، والله اغتصب اختك اذا خليها يسمع صوتها بعدين. يلا ولاك اخي القحبة دل بشفرة، اليوم فايت على عيلتك، فايت باحتيال، اذا انت زلمة توقف باقبال، والله لا اسوي بكس اختك انزيال انزلال. ولا كد بشفرة لانيك اختك يا ابن القحبة بالزب هذا.